دارت الفرقة الوطنية للشرطة القضائية. طلعت اشتباكات بين الشرطة والجيش. كيف نخلقوا المجتمع هكا عندنا كتبت ما كاينش غير مخزون ديال الزهور. خوتي المغاربة أهلا وسهلا. تحويلات مالية، ابتزازات في مكتب الصرف، تهريب رؤوس أموال، التهرب من دفع الضرائب، عدم تسديد ديون الدولة. الوسائل بزاف ولكن الهدف تيبقى واحد، وما تيهمش هاد الوسائل واش مشروعة ولا غير مشروعة، لأن الملياردير حفيظ العالمي كيتبنى ديما المفهوم ديال الغاية تبرر الوسيلة، وبأي ثمن ولو يكون على حساب مصلحة الوطن. بكل بساطة الإمبراطورية متاع حفيظ العالمي هي أسوأ نموذج اللي ممكن تكون عليه الشركات الوطنية. أهم حاجة ما تعرفوهاش الناس على الوزير السابق في الحكومة المغربية حفيظ العالمي وهو أنه في الوقت اللي كان كيترأس فيه اتحاد مقاولات المغرب بين 2006 و 2009 وكان تيبين أنه تيدافع على النزاهة والشفافية ديال الشركات، وكان تيضحك على دقون مالين هاد الشركات، كان تيقلب كيفاش يغطي على الممارسات الغامضة والمشبوهة متاعو، وكان هاد خينا مول شعار الشفافية كيترأس شركة وهمية في ألوفي اللي هي عاصمة جزيرة نيوي باش ما يخلصش الضرائب كيف ما تدير الشركات المغربية اللي نزيهة ديال بصح. وهكذا كان تيحط في هاد الجزيرة اللي موجودة في أوقيانوسيا الأموال الطائلة اللي كان تيحصدها بطرق مشبوهة وبترتيبات مالية غامضة. أولا فين كاينة هاد الجزيرة اللي تيهرب فيها العالمي فلوسو وشنو قصتها؟ بكل بساطة جزيرة نيوي موجودة في الجانب الآخر من الكرة الأرضية في بلاصة بعيدة بزاف في جنوب شرق أستراليا، وهي داخلة في الجزر ديال أوقيانوسيا. هاد جزيرة الكنز كما تيسميوها الناس اللي تيعرفوها معروفة أنها كانت من قديم الزمان غار علي بابا اللي تيجيو ليه القراصنة من كل حدب وصوب باش يخبعوا فيه الأموال والثروات اللي كانوا تيسرقوا في البحار والمحيطات. واليوم ولات المكان رقم 1 في العالم اللي تيحول ليها أشهر المجرمين واللصوص والمرتشين بحال حفيظ العالمي الملايير ديال الدولارات اللي جاية من تجارة المخدرات وتهريب السلاح والإرهابيين وتجارة الأعضاء وكل المصادر غير المشروعة باش يبيضوا هاد الأموال ويعاودوا يستمروها في مناطق أخرى من العالم. وهو الشيء اللي خلى منظمة التجارة العالمية تدخل ألوفي عاصمة جزيرة نيوي في اللائحة السوداء ديال المناطق المشبوهة والمعروفة بتبييض الأموال والتهرب الضريبي. هذا غير جزء بسيط من القصة ديال حفيظ العالمي مع التهرب الضريبي وتبييض الأموال. أما الجزء الأكبر من هذا النوع من القصص أكيد ما تيعرفوا غير هو والشركاء متاعو. أما بخصوص أنواع واحدة أخرى من تشفرت، كتبقى الصفقة ديال البيع ديال شركة سهام علامة فارقة في تاريخ النصب والاحتيال على الدولة المغربية وعلى أموال دافعي الضرائب الفقراء، لأنه في 2018 ناض حفيظ العالمي يبيع الحصة ديالو في شركة سهام للتأمينات للشريك فيها اللي هو الجنوب إفريقي سانلام، واللي هي شركة كبيرة متاع التأمينات في القارة الإفريقية. واشترت الشركة الجنوب إفريقية كل أسهم في سهم فينانس بنسبة 100% من بعد ما كانت كتملك فيها غير 46.6%، وبالتالي غادي تسيطر على كاع الفروع ديال سهام في القارة الإفريقية. اللي مهم في هذا الشيء كامل ماشي هو أن شركة شرت الأسهم تاع شركة أخرى، وإنما التزامن ديال هاد الصفقة مع القالب اللي دار محمد بوسعيد وزير الاقتصاد والمالية السابق ودس فقرة في المشروع متاع قانون المالية ديال 2018 تخلي صاحبه في حزب التجمع الوطني الأحرار وفي الحكومة ما يخلص الضريبة ورسوم التسجيل اللي هي 4% اللي كانت تطبق على البيع ديال أسهم الشركات. وهكذا هاد النصابة مهدوا الطريق لصفقة القرن اللي غادي تتبع فيها الأسهم تاع حفيظ العالمي في الشركة ديال السهام. باش تفهم مزيان اش جرى خاصك تعرف أنه قبل ما يتعلن على الصفقة في 8 مارس 2018 سبقها التصويت في البرلمان على قانون المالية 2018، وفيه البند الجديد اللي ما عمرو كان في شي قانون مالية من قبل، بمعنى أن المسيطرين الحقيقيين على الحكومة واللي على راسهم أخنوش وحفيظ العالمي وبوسعيد داروا قانون على قياس الصفقة متاع عشيرهم في الحزب والحكومة والبيزنس. السؤال اللي مطروح دابا، شحال من فقرة ومن بند في قانون المالية وفي قوانين أخرى دارت على قياس أفراد العصابة اللي مسيطرة على البلاد باش تزيد تنهب في المال العام وتسهل المصالح والصفقات متاعهم؟ هذه الفقرة المعنية هي المادة 129 من قانون المالية 2018، واللي هي عبارة على تعديل دخلوا حتى لآخر لحظة
تيعفي المجموعات الاقتصادية من الخلاص ديال رسوم الخزينة ديال الدولة فاش كيوقع التخلي بعوض أو بدونه على الحصص في المجموعات الاقتصادية. وبما أن الحجم ديال الصفقة متاع البيع ديال الحصة متاع العالمي في مجموعة سهم فايتة $1,050,000,000، كان من المفروض تدخل الخزينة ديال الدولة بموجب القانون السابق قبل ما يتعدل ما يعادل أو يزيد على $31,000,000، أي 289 مليون درهم مغربية. الفضائح متاع العالمي ما عمرها كتسالى، لأنه غير قبل النهاية ديال 2018 نشرت صحيفة لو كانار ليبيري في واحد التحقيق تحت عنوان من التسريع الصناعي إلى العار المتسارع، بينات فيه كيفاش الملياردير ديال التأمينات خرق القانون من خلال البناء ديال المقر ديال البيرويات متاعو في قلب الحي الراقي ديال أونفا، وانتهك مقتضيات قانون التعمير والتهيئة العمرانية من خلال اللجوء ديالو لتعديل ورفع طابق من إقامة سكنية. نفس الصحيفة قالت أن الوزير السابق صوب الإعلان اللي تيكون محطوط على الورش ديال البني بطريقة ما تبينش أنه عنده علاقة مع حفيظ العالمي الوزير، وما تبينش كذلك أن البناء وقع عليه تعديل وتزاد عليه طابق آخر من إقامة خاصة، وهو الشيء اللي تيشكل خرق القوانين اللي جاري بها العمل، يعني خرق على خرق، انتهاك قانون التعمير والتهيئة وخرق قوانين أخرى كتتعلق بالإعلان على تفاصيل المشروع. هاد الشيء كامل تيحيلنا على سؤال مهم، وهو أنه كيفاش حتى خدا حفيظ العالمي الترخيص باش يبني مقر شركة وسط حي سكني. هاد الشيء كله هو مجرد فضيحة وحدة من بين فضائح الوزير السابق في الحكومة المغربية. هاد الفضيحة نبتات انطلاقا من فيلا الوعاء العقاري متاعها كيمتد لأكثر من 4000 متر مربع، كانت ملكية أمير سعودي باعوها الورثة ضمن الأملاك أخرى من بعد الوفاة متاعو. الوزير السابق حفيظ العالمي المنتمي سياسيا لحزب التجمع الوطني للأشرار، من غير جنسيته الأصلية ديال المغرب عنده الجنسية الكندية اللي خداها من بعد عناء طويل في جمع الوثائق والمرور من خلال بزاف ديال القنوات والمكاتب، وفي النهاية دوز الامتحان ديال المواطنة اللي فيه أسئلة على الثقافة ديال المجتمع الكندي والقيم متاعو واللغات وغيرها. وطبعا ما يمكنش ياخذ الجنسية الكندية واخا هاد الإجراءات كلها إلا إذا أدى يمين المواطنة اللي هو القسم ديال الولاء والوفاء لكندا والملكة بريطانيا إليزابيث الثانية اللي كانت مازال هي ملكة دولة كندا قبل ما توفى نهاية 2022. أي واحد باش ياخذ الجنسية الكندية ضروري باش يؤدي القسم اللي أداه حتى حفيظ العالمي اللي كان وزير في الحكومة المغربية لمدة 8 سنين وهو مواطن كندي، والقسم تيقول: أقسم أن أكون مخلصا وأحمل الولاء الحقيقي إلى صاحبة الجلالة الملكة إليزابيث الثانية ملكة كندا لورثتها وخلفائها، وسوف أتبع بوفاء قوانين كندا وأؤدي الواجبات بصفتي مواطنا كنديا. من هنا تيجي أخطر سؤال: ستي الوزير السابق الصحفي العالمي لمن كان الوفاء متاعو؟ واش للملكة إليزابيث الثانية ولا للملك محمد السادس؟ واش لدولة كندا ولا المملكة المغربية؟ وفاش كان حفيظ العالمي رئيس اللجنة ديال ترشيح المغرب لتنظيم كأس العالم 2026، وكانت كندا حتى هي مرشحة مع أمريكان والمكسيك، وفي النهاية هما اللي ربحوا الفرصة ديال تنظيم كأس العالم. واش كان تيدافع من قلبه على الملف متاع المغرب لأنه مواطن مغربي، ولا كان متواطئ مع الملف المنافس اللي فيه كندا لأنه مواطن كندي أدى القسم باش يدافع على كندا والمصالح متاعها؟ واش حفيظ العالمي حس بالمرارة اللي تجرعوها المغاربة من بعد خسارة فرصة تنظيم كأس العالم 2026، ولا حس بالفرحة والنشوة من بعد ما توفقت كندا باش تنظم هذا الكاس مع أمريكان والمكسيك؟ هاد القضايا اللي تكلمنا عليها ما هي إلا غيض من فيض من قضايا الجمع بين السلطة والمال اللي النتيجة ديالها أشكال متنوعة من الفساد واستغلال النفوذ وتحقيق المصالح على حساب مصالح الشعب. وكتبين لنا كذلك كيفاش أسوأ ما في المجتمع من مرتزقة ونصابين ومحتالين هما اللي تيسيروا البلاد وتيسيطروا على المال والسلطة.